بسم الله الرحمن الرحيم. محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم القائل: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فأقول متبعا له: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا شافي يا معافي أشفنا وعافنا من الضر والمرض والألم الجسد، واصرف عني السوء والوباء والبلاء والشر والفتن والسحر والحسد، بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبجاه الرؤوف الرحيم القائل: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفيض بها علينا بالتوبة والغفران والرحمة والإيمان والإخلاص والرضوان والتوكل واليقين مع التمكين فيضا مصحوبا بصدق التوجه إليك ودوام الإقبال عليك والنصر بك لك والطيب منك وإليك والغنى بك عمن سواك وحبك وحب نبيك ممحوقا عنه الكبر والعجب والرياء وارفع عنا الحجاب وافتح لنا الأبواب وارزقنا فهم وحفظ الكتاب والحكمة في الشريعة وألهمنا الصواب واختم لنا في جملة الأحباب. يا رحمن يا رحيم يا تواب. محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم القائل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فأقول متبعا له بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا شافي يا معافي أشفنا وعافنا من الضر والمرض والألم الجسد واصرف عني السوء والوباء والبلاء والشر والفتن والسحر والحسد بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبجاه الرؤوف الرحيم القائل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفيض بها علينا بالتوبة والغفران والرحمة والإيمان والإخلاص والرضوان والتوكل واليقين مع التمكين فيضا مصحوبا بصدق التوجه إليك ودوام الإقبال عليك والنصر بك لك والطيب منك وإليك والغنى بك عمن سواك وحبك وحب نبيك ممحوقا عنه الكبر والعجب والرياء وارفع عنا الحجاب وافتح لنا الأبواب وارزقنا فهم وحفظ الكتاب والحكمة في الشريعة وألهمنا الصواب واختم لنا في جملة الأحباب